يا ساتر، هذا شلون؟ طيب. اوه what، يا ساتر. لا لا لا. 27 hearts beat. والله حلوة، والله حلوة، والله جميلة جدا. اوه map Grand San Andreas. ايه كانها loading screen ترى. yep. وفوق كذا شوف ايش حاط لي قدام، كنا loading screen قاعد يجيب لك لقطة ورا لقطة ورا لقطة ورا لقطة. السلام عليكم، اللي جبتكم مقطع جديد اليوم. جايب لكم map، واليوم معي ريان اوسمز. يا هلا ويا مرحبا. هلا هلا. جايب لكم map Grand San Andreas. المهمة سرقه البنك، map عربي. اللي مسوي ال map اكواتان اتوقع، مثل ما تشوفون AQA اسمه، وكود ال map بيكون في ال description. عموما قبل ما ابدا المقطع لا تنسون زر ال like واشتركوا في القناة اذا كنتم مشتركين، واهم شيء اهم شيء اهم شيء كود shop اللي حطيته يجيك نجوله البيضاء كذا special. عموما شكرا اللي قاعد يستخدم. ها؟ صرت تقتل 30 بكل game بعد. السلاح يطلق من نفسه اصلا. صح. 0 من 10. غط غط غط. عموما شكرا للمتسبين، شكرا لكم جميعا اي فئة كنتوا، باذن الله اعلى فئتين بتكون في اخر المقطع. خلونا نبدا في المقطع. انا اقول ما ادري عبيط كذا. ما بالله اليمين. طيب المفروض نروح. اوه في زر اعلى. اوه اسانسير حلو. طيب level 1. يا اخي ال map اضاءتها ماش للاسف. ايه انا دائما احب المابات اللي تفتح النفس. هذا شوي هذا تصميمه حلو بس انه ظلام. okay، هذه لازم ننقز على اخر شيء مرة. يا ساتر، اللي تكون فوق الكنب، فهمت؟ لو في عصا بعد، والله كنا صعب. هم سرقة بنك اجل. ها؟ هذه زحلقه على طول على البنك. هيفلع على البنك. قريب مرة. اخر شيء سلوم الظاهر انه ما تنقز، في شيء يخليك ترقع على فوق على طول. هذا okay. الله جبتها. نط نط عادي، نط بلكني عادي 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 عادي. اتوقع يمديك ترقى ولا؟ اخيرا. ايوه الحين ارقص. ها؟ يلا يا ساتر، هذا شلون؟ طيب. اوه what، يا ساتر. لا لا لا، النهاية يمين بالله خرافية يا اخي. توقعت انها اصعب بس انها كذا ما ادري شلون. انا خوفي انه ما ترسل دي. yep هذا اللي يخوف. حاول تركز تسويها من اول مرة. لا لا بموت مت. واذا انكسرت ذي ايوه okay تكفى. ام لازم انط هنا والله. انا اخر شيء لازم تنط على فوق يعني. GG ما في الا واحد. يمديك تسوي هنا عادي واحد. وشوى روح. والله واحد، والله اهني على الحركة هذه. والله ال level ذا رهيب اقسم بالله. نقوى. انا مت. وشلون لمسني وشلون؟ يا اخي عجزت ادخل، قسم بالله عجزت ادخل. اوه اخيرا ضبط. اخيرا. يمين ولا يسار؟ شيء. يا رجل. okay هنا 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 هوبا هنا هوبا هنا بعدين هنا النكبة. هنا النكبة، هنا ما يدري الواحد ايش يسوي. انا الحين ما ادري وين اروح. الحين ظهر قدام عن ما اتوقع. okay الا والله صح، طعم الصدف. اي قهر. راح ايوه لازم انط من هنا بعدين نط. شلون مت هذه؟ هذه انا جيتها من هنا. باقي هنا. خلصتها. yes. شوف اخر شيء 4 خطوط حمراء كلها تنط نطه واحدة. wow اخيرا. شوف انا قفطت شيء، شفت هذه هنا حاط ارقام وقفطت 2 و6 و8، اول 3 ارقام 2 6 8. okay حلو. باقي لنا الرقم الرابع 2 6 8. وهنا كاتب تبغى تنجلط؟ لا يا ابوي فكنا. what اصلا locked يعني. 2 6 8 حاط استفهام في الاخيرة. 2 6 8. حاول هنا دور يمكن تلقى رقم. طيب هنا كاتب لك استفهام 2 6 8، هنا زود 4 وهنا زود 2. اتوقع انها 2 6 8 4. طيب 2 6 8 4. okay 2 6 8 0. طيب هذا وش؟ اضغط عليها تلميح. خذ تلميح. ها 3 1 6. اوه كود ال map. 2 6 8 7. okay انصدف. 8 7 3 1 1 6 8 8 1 1. بسرعة ليه؟ وتنجلط. طيب سوي 2 reset. ما في reset صح؟ 1 1. ها what؟ زبال. بالعكس جرب 8 1 1 6 1 1 3 7 8. What؟ بالعكس. شفت كيف؟ العكس الظاهر. سرقة، يلا خلنا نسرق، خلنا نسرق، تعال يلا فلوس. يلا. أوه، اضغط. سرقة. اضغط. ها؟ اسمع ايش صار؟ اوه فتح الباب، فتح اي الباب. باب حق تبغى تنجلط؟ ايه. اوه شوف ال coins اللي معنا. Oh shit, here we go again. امبوز بريوس. اوه لا. Shit. Here we go again. حلوين. شكرا والله يا رفستني. مي بصعبة اتوقع. احسها ايه عادية. روح انت اول ولا انا؟ وصلت؟ اوه سويت. ايه لفيت رجعني الله ياخذ من الحالة. اللي بعده وينها؟ والله على طول. اوه لا تنط على اخر شيء اللي بعدها. والله لو نور map بيكون شيء رهيب اقسم بالله. من جد. ترى يمديك تناظر على الجنب يعني لو ما تدري. سويت بعدين. نظر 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 لي، نظر لي اصبر بالله. اصبر. اوه فهمت باركور. انا ما كنت اقصد بال impose ترى، بس انك سويته بال impose. ثلاثة وشلون؟ ثلاثة يمين، راح يمين، راح يمين، نظر تحت مرة وانقز. نقزة عادية. نظر حدودها اي نقزة عادية ورا. بعدين؟ تقدر تشوف نظر تحت، نظر تحت تقدر إيه. تشوف. ايوه بس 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 يلا حط impulse وارجع لورا. Okay حلو حلو خلاص. خلصنا؟ علي. انا خفت اني امشي اقتل حراس. وش مسدس؟ لاحظت شكله انت؟ ايه بمسك يسار انت امسك يمين. بمسك يسار انا امسك يمين. Okay امسك يمين. هذا مهيل. بس كذا نمشي نقتل عشان بس نسرق هذا البنك. ايه طالعين. شالني فرق واحدة. وش اقطع بليس معرق. ايه aimbot. انت لاحظت انه في فلاش اصلا؟ ايه. اوه يرسبنون، لازم نمشي سريع. بس الحين نبدا من جد، من جد مع بعض. اول شيء نقتل اللي قدامنا اول واحد. معك سلاح الحين صدقني عشان تعشيق. طيب هذا طار. Okay خلي صار لي. لا خلينا نروح مع بعض افضل افضل. يلا ذبحته. Okay ذبحت اللي قدام بس باقي واحد صار. ركض. كنا رسما ذا. ايه رسم سمعته. اضرب جميع الاجهزة التي تراها الجهة هذا اليسار. Okay اوه حلو. 5 ثواني قاعد تشوف. اوه قاعد لا حلو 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 بس يبغى له سرعة. لا تاخر، العب زين العب زين بروقان. ايوه يلا خذ لك. يا ليل ما في فايده. ايوه اضرب بعدين انزل تحت بعدين امشي بسرعة. داري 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 بعدين يسار يصير واحدة بعدين اضرب يسارك اضرب امشي بسرعة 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 امشي. طيب هنا تو طفت. روح كمل تاخرت. انقز على اليمين بعدين روح انقز على فوق. الله اخيرا. What انا تو طفت علي زي كذا. سوها بال reverse. والله معليش والله ما نسويها بال reverse خلاص طولنا. سوها على جنب يا رجال. على جنب على جنب. وش انزل؟ Oh shit. Here we go again. بعد. يا اخي ما يطلع الفخ اللي تحت يا اخي. هو تحدي انه كيف انا ارفز اللي يلعب ال map، مو بمابات scissors. اقسم بالله ما عليها فلوس والله. انا اعطيك فلوس بس لا تسوي كذا. في فخ كل شوي اموت فيه يعني اللي هو امشي صح امشي صح بعدين كذا يشتغل اللي فوق خلاص يجي. ال level ذا لها 10 دقائق. والله easy. يعني ما يمدينا نشوف الافخاخ ترى، يعني انت بتكون ميل وجهك تشوف قدام بيرجعك على طول، يعني لازم تمشي على جنب. يا رجل اخيرا. استغفر الله. كيف سهلة مرة اخر وحده؟ والله سهلة اقسم بالله. اللي قبل شوي نرفزه اعوذ بالله. هاي تمشي تختفي ثم ترجع بنفس المكان. الحين روح روح روح. ثانية سريع. لين تعال عندي بسرعة. خلاص اخيرا. هذا نطة عادية؟ عمرك جاب اتوقع. ايش مكتوب هنا؟ هروب. هروب يا الله. يا ساتر يا رب. شوف هنا. Use code VSL. كفو، انا بسامحك بس عشان هذه بسامحك. Okay، اقسم بالله ما بعذاب، اعوذ بالله. 10 ليفلات، شوف كم قعدنا فيها، حول ساعة. يا ساتر. ماباته 1 v 1، عرض ازياء، block party. عجبتني الصور، انه يحط صور زي كذا. Yep، مرة خرافيه. يوتيوب كوتان، use code. عموما بس هذا كان مقطع اليوم، ان شاء الله المقطع عجبكم. يا ليت ما تنسون زر like. تعبنا اقسم بالله في هذا ال map، والله مرة متعب من 10 ليفلات، لكن طولنا فيه مره. عموما كود ال map في ال description اللي يبغى يلعبه، ورابط ال map او رابط قناة ريان في ال description. لا تنسون code VSL زي ما قال لكم يعني اكوا. اشوفكم على خير، سلام.